معكم بمقلب جديد. مقلب اليوم بمصطفى هو انه بدنا ناخده نلعب لعب ونربطه ونحط له مكياج ونمكيجه. خلينا نبدا بسرعة. أنا بقول لك تروح تجيب حبيب، تروح تجيبهم، ماشي معكم مكياج ولا تجيب المكياج؟ تجيب المكياج. ماشي يلا. ممكن نجيب. حطينا الكرسي، حطينا الكرسي عشان هذا يا مصطفى. في فرد ثاني وبارود. في فرد بارود. هلا يلا، هلا بدنا نطلع صوت قوي عشان مصطفى يجي يسألنا الشو. هلا هو مصطفى عم يدرس بأوضته. نحن عم نطلع الصوت. الله أكبر. لك ليش بومبا؟ بومبا! تعال معنا. تعال تعال معنا. شو الصوت بالله؟ عم نلعب. وطي صوتك عشان تعيط. لا تعيط. أنا خلصت الفرض. شو بصير معك؟ نلعب؟ عم نلعب. أعطيك بطل الفيلم. هات المسدس. هيا هون. هي وراك. كمان عم تلعبوا بالمسدس ما شاء الله. لا قلنا أكيد نعطيك إياه، ما كيف حتى نحكي نلعب. طيب ايش بدي اعمل؟ هلا انا وعمر الفرنساوية وانت حقك الشامي، بدك تجي من هونيك على اساس بدك تدخل على الفرنساوية ونبلش. والاخر هي يعني بدنا نلعب حرب. ايوه. طيب يلا روحوا خذوا مقلب. انت طالع فيلم. يلا. ولا حركة. مش من الاول ولا حركة؟ ولا حركة. كم سلاحك على الارض؟ على الارض بيتشرح. كم سلاحك حكينا؟ طيب وجه بحبالك. حبل، حبل الشو؟ حبل الشو؟ لا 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 لا، من اول كرسي، من اول كرسي. حسبتوني؟ يعني حققوا معي؟ ايه ماشي. وجه بالحبال كلهم. طيب قول انا بورجيك الحبال كلهم شلون بتصير. تعالوا بدكم تقطوني؟ مو عود الفرنساوية يقتل. هلا تعال هون هسه بيرجع من فوق. فوق عقلي. فوق. بتقوسني، حط المسدس من ايدك وتفضل على الكرسي. رح اعطيك انا حبلة انت تربطه من خصره ونلقه من خصره. ممكن مع ضربة بمصطفى؟ ايه كان مصطفى تحول وانقلب السحر على الساحر. مبروك. وانقلب السحر على الساحر. مبروك على نحن مثل الارانب. مبروك. الايد الصغيرة هيك. ايوه هيك حقير حقير حقورة كله بيصير. يعني بس انت لك بتعمل المقالب؟ طب خليك تعمل فيه مقلب. شو عملوا فيني مقلب؟ قبلين؟ لا ما بتصير حلوة، معقول تعملوا فيني مقلب وانا اخوكم كثير؟ يا عيب الشوم عليكم. حاج حاج حاج. مبروك عوض، مبروك عوض. في لها نقط قوة كمان، ما تعرفي. عشان تكفي، عشان تكسبي معي مقلب، تنتقم منه، ايش عرفني؟ لا بس انت بتعمل فيني مقالب؟ لو ما نشروا على اليوتيوب، مهم انه اسمه مقلب، سويت فيني مقلب. ما انا هو. انت هو. كذاب. ممكن شو من وراك كمان ما يقدر يتحرك. رقبتي رقبتي. احمد. هلا يا جماعة ما بنعرف ليش فصلت الكاميرا، هلا رجعنا شغلناها، خلينا نروح نكمل. يلا هلا ربطناه لعمر على الكرسي وهلا بدنا نحط له مكياج. يلا مكياج. يلا. لا لا ليش محمود؟ لا لا الله يعطيك العافية. لا مصطفى لا. شو لا؟ على اساس انا وانت. لك انت قلت له كمان عمر على اساس انت هو. لا لا. اول فيديو اول. لا يا مصطفى. برو برو. حقا بعدون رح تعيد. مصطفى خلص. انك عم تعض، عم يقرص. انت رجع محلك، رجع محلك. مصطفى لا خلص، غير يوم اعمل رجع محلك. خلص خلينا هلا بعمر بس. حبيت الله. حط من ايدك، حط من ايدك، انا متفق مع هون، انا ما عندي شريك. والله بفصل لي. دقيقة لارجع لكم. يا عيوني يا انس ودي يا عم يا عم لك يا ناس يا عالم ساعدوني، اكلت انا. فكني بابا فكني، بس فكوني. يا ناس يا عالم ساعدوني. يا محمد اي فكني. هرب هذاك، هذاك هرب. فكني. هذاك هرب. فكني بس. ليش عم تربط؟ ليش عم تربط؟ عم ربط لي. لا تعرف ربط ايدي. عم ربط لي طيبة قلبي. جيت عرفت ايديه. ولا والله حبلين. لك لا على هون. هي اكبر حبلة. لسه بقول هاي. لك انا مصطفى زيتون ما حدا بربط. الله الله الله، تعال شوف ايش صار. لك يا ناس. خلاص مصطفى ما بده يطلع الفيديو. الله. شخص. خلاص حكويني انا والكرسي. يا ناس يا عالم، والله ظلم، والله ظلم. لا ما ظلم، لا بس انت شو جاي هو عيني كلها علي. طب فكجك بعدين تعال خبيت الكاميرا كلها. فك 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 فك. طب ايش هالتربيط؟ بابا انا راح امسكه وتربطه لانه انا ما عم بعرف اربط. يلا. ليش عم تخطف؟ شو حرك ايديك؟ ما بعرف اربط. طب الله ظلم. ثلاثة على البطل. انت بطل والله. لانه اخذ فطرتنا. انتوا اعطيتوني دور البطل. حط لكم. سليك كمان فلتاني. يعني الله تشيلوني تحطوني قدام الكاميرا اي مرة. شوف شوف لا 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 لا، خلي كن اثنين على العمل. يلا قلبوني هيك قدام الكاميرا صار بلوك. يعطيك العافية. في عدل ثلاثة على البطل، ثلاثة، بس دايما ما بيطلوني منيح، أو زبطوهم كمشتوني وكمشتوني. يلا نفسي. لحد من هلا بدك ترسم؟ ايه يلا. خلي خلي كله كله مع شاورما مع كل شيء. الله لا يوفق العدوين. طلع لي بوتشي. هلا بتولع. طب اربطوا لي شعري، حطوا لي اياه ورا. ها هلا تعبي لي اياه كله كريم. ماسكه لا تخاف. هلا والله حرام. لا حرام ولا حلال. بدي افك حالي يعني بدي افك حالي. اخلص خلصنا. يا عيني هي لطيفة. معطولة عيني. ما هلا بدك طبعا بالحمر بعض. لا انا هلا لهون لهون طالعوا. الله لا يوفقكم. فرشيني شوي. الضحك يا حبيبي. هطلع. مثل الجوكر. اسمعني شوي، اسمعني شوي، لسه ما خلصت. طيب يلا عجلي حركك شوي، عجلي يالا جوا. انت قلت لي مثل الجوكر هلا. المطلع. يو ايش فلتت؟ سيكو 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 سيكو. مسكته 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 سيكو. ايش بدك تحط له هون؟ على البيضة. سهلة احلى. احلى شيء زي. طب اربط لي ايديك خينقني على هالحالي. اه عروستنا الحلوة الأمورة. انا عريسك هاي كثير ما تشوفي. عريس كمان مدبرين عريس الشباب. يلا طلعنا لهون خيتا. كل شعرك كيف ما يا اذا بكون صايبه نقطة لشعري. لا لا لكم قرعة بشي مقلب. ما بخليك ابوك ما صعبة. بس انا بحب يعني الله خليكم انت عندك كل هاد فيني مرة خليني احلق. عادية عادية. عم بقول لك يحلق ما عم يحلق. ارفع لي شعري، ارفع لي شعري. هجيب الكاميرا. عارفة عارفة بابا عم صور. دول هيدي ربطية هون. طلع لي فيها. ايش لسه في كمان؟ لسه ما خلصنا خليها. شوفوا النتيجة النهائية. جوكر. جينا نعمل مقلب صرنا بهدلة. يا حبيبي احلى احلى شيء. لا خلص عمر. عطلها كتاب حطوني يكسر يعمل لي يا حبيبي. لك لا يعني دم دم. ما هو حمرة، عم تلحس حمرة كمان. عيجبك الوضع؟ ايه ايه. كنت خلص عمر، كنت تخليني اربطك، كنت عملت لك احلى جوكر. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، خلونا نوصل للألف مشترك، خلونا نوصل 150 مشترك. انتظرونا بفيديو جديد، والسلام عليكم ومع السلامة. يلا.